طبعا زي ما احنا عارفين احنا عايشين عيد القيامة أو قيامة أو يوم قيامة طويل زي ما بيقولوا كده. مدته الكنيسة بتشهر 50 يوم لحد الصعود 40 يوم، وبعد كده نبتدي يعني في 10 أيام كده من الصعود من القيامة للصعود. لكن احنا بنعتبر الفترة دي كلها فترة قيامة أو تركيز للقيامة، لكن القيامة مستمرة معانا على مدار السنة كلها. احنا النهارده نتكلم كده بسرعة يعني مش هنطول عليكم عن القيامة في حياتنا وازاي نعيشها، ازاي نعيش القيامة وآثارها وأثرها في حياة حياتنا احنا الشخصية، حياتنا الشخصية. امسك أول كل حاجة لازم نبقى عارفين إن القيامة كانت بعد صليب وبعد موت. المسيح لما اتصلب وقام ما قامش علشان مجرد إن هو يعطينا حياة زمنية بدل الموت يعني الجسدي، لكن القيامة كانت الهدف الأساسي منها إن يرجع مرة تانية الإنسان إلى رتبته الأولى وأعظم من رتبته الأولى كمان. يعني الإنسان بقيامة المسيح يرجع مرة تانية لرتبة أعظم من رتبته الأولى. الرتبة الأولى اللي هي رتبة آدم اللي سقط وأخطأ، وكانت أجرة الخطية موت. فيبقى القيامة دفعت الأجرة دي بالكامل. موت المسيح دفع الأجرة، أجرة الموت ده هي بالكامل، فما أصبحش الإنسان مديون بالموت لأي حد، لكن أصبح مديون بقى بالحياة لمين؟ للمسيح. يعني المسيح أعطانا الحياة ده علشان نعيشها، والحياة اللي احنا بنعيشها بعد قيامة المسيح حياة مختلفة تماما عن اللي بيعيشها أي حد تاني. يعني الكلام ده؟ احنا في القيامة الكنيسة بتبتدي تديها لنا بشكل بسيط. خلينا نجوز مع المسيح الموت والقيامة فين؟ بنجتاز مع المسيح الموت والقيامة فين؟ في المعمودية. دي أول حاجة. فيبقى كده الكنيسة أخذنا قوة القيامة ده من البداية. والقيامة اللي احنا أخذناها في المعمودية هي بذرة الحياة الأبدية. هي بذرة الحياة الأبدية، عربون الحياة الأبدية اللي احنا بقى بنعيشها بعد كده. بنعيشها علشان نحقق الحياة الأبدية في حياتنا الزمنية هنا، منتظرين قيامة الأموات وحياة الدهر الآتي. طيب البذرة اللي احنا أخذناها دي إما تنمو في حياتنا أو احنا نموتها وتبقى بلا هدف وبلا قيمة. يعني المسيح ما بيديناش أو الكنيسة مش بتدينا قوة القيامة ده علشان ندفنها زي العبد الشرير، لكن بتديها لنا علشان تثمر فينا الحياة الأبدية. يعني احنا كده بنعيش القيامة أو عربون القيامة اللي احنا بناخده في المعمودية، بنبتدي نحيا بيه في حياتنا اليومية كل يوم كل يوم. عشان كده الكنيسة برضو بتجدد تذكارات القيامة كل يوم، كل أسبوع، كل شهر، كل سنة، زي ما احنا شايفين اللي احنا عايشينها دلوقتي، علشان تقول لنا باستمرار ان انتوا فيكم بذرة القيامة او انتوا اخذتوا عربون الحياة الأبدية بالقيامة مع المسيح من بين الأموات. فين؟ في المعمودية.
ايه بقى اللي بتديهولنا القيامة؟ احنا هناخد كده من الأحداث نفسها، من الأحداث نفسها. أول كل حاجة القيامة بتنزع الخوف، ودي نقطة مهمة جدا. احنا من ضمن الحاجات اللي بنستعبد ليها في حياتنا الخوف. ويقول لنا كده، أو الخوف من الموت أكتر، يعني أيا كان شكل الموت. يقول لنا كده إن هم إيه؟ إن الناس كانوا قبل المسيح طول حياتهم عايشين تحت العبودية خوفا من إيه؟ من الموت. يعني الخوف يؤدي إلى إيه؟ إلى عبودية. فإحنا بالقيامة بنتخلص من الحاجتين، من الخوف ومن إيه؟ ومن العبودية. ودول حاجتين مهمين جدا الإنسان يتخلص منهم، لأن الخوف بيطرد العلاقة أو بيعطل العلاقة ما بين الإنسان والله، يخلي الإنسان على طول في حالة اضطراب وقلق، خايف من كل حاجة. وبالتالي الخوف ده بيؤدي بيه لتصرفات غير طبيعية. يعني بيبتدي الإنسان بسبب الخوف يبتدي يتصرف تصرفات غير طبيعية. يعني الإنسان اللي خايف من الموت، خايف من المرض، خايف من المستقبل، خايف أشكال كتيرة من الخوف. إيه يبدد الخوف ده؟ إن إحنا نعيش إيه؟ نعيش القيامة. والإنسان اللي عايش بالخوف ما يعرفش يفرح. الإنسان اللي عايش بالخوف ما يعرفش يبقى منتج. الإنسان اللي عايش بالخوف ما يعرفش يبقى اجتماعي. خايف من الناس، خايف من التعاملات، خايف من كل حاجة. فيبقى كده من أهم الحاجات اللي بنتخلص منها بالقيامة هي الخوف. ولو تخلصنا من الخوف بنتخلص من إيه؟ من العبودية. يعني بالقيامة بنحس ببنويتنا من الله، لأن الله ما هواش إله عبيد، لكن الله إله إيه؟ إله قال لا أعود أسميكم عبيد بل إيه؟ بل أحباء. فإحنا لما نتخلص من الخوف ومن العبودية نصير بالحق أولاد الله ونتصرف على هذا الأساس. لكن لو الإنسان فضل تحت العبودية مش هيقدر يكون ابن بالحقيقة لله. دي نقطة مهمة جدا في حياته. القيامة بتعطينا الفرح، تعطينا الفرح. والإنسان الفرحان إنسان مقبل على الحياة، يقدر يعيش حياته بسعادة كده وبفرح، يقدر يعيش بعلاقات رائعة مع الناس بدون خوف وبدون اضطراب. فالقيامة بتعطي الإنسان الفرح. عشان كده المسيح قال بعد قبل القيامة قال أراكم أيضا فتفرح قلوبكم ولا ينزع أحد فرحكم منكم. وبعد القيامة يقول ففرح التلاميذ إذ رأوا إيه؟ إذ رأوا الرب. فيبقى هنا في حالة من الفرح انسكبت في حياة الكنيسة بسبب قيامة إيه؟ قيامة المسيح. التلاميذ اللي كانوا خايفين، وكانوا خايفين حتى بعد القيامة بشوية ولحد يمكن ما صعد المسيح للسماء، أول ما حل الروح القدس خد قوة القيامة كده بتاعت المسيح وسكبها فين؟ في الكنيسة. تحولت الكنيسة المستضعفة اللي خايفة اللي قلقانة اللي عايشة جوه علية صهيون إلى كنيسة كارثة. إلى كنيسة إيه؟ كارثة. يبقى إحنا بالقيامة بنتخلص من الخوف من العبودية ونحصل على إيه؟ على الفرح. طيب الحاجات دي بقى يعني هو ده كلام يعني عناوين، دي عناوين، لكن لازم يكون ليها حاجة إيجابية في حياتنا، حاجة إيجابية في حياتنا. الإنسان اللي بيعيش في القيامة
احنا لو رجعنا كده أحد الخمسين نلاقي إن الرحلة بتاعة الخمسين حاجة كده زي رحلة الصوم الكبير، لكن رحلة الخمسين لها شكل مختلف شوية. يقول لنا في سفر الأعمال إن المسيح قعد مع التلاميذ 40 يوم يحدثهم عن إيه؟ عن الأمور المختصة بملكوت الله. لكن مفيش حد من البشرين أو حد من الآباء الرسل كتب لنا المسيح كان بيقول لهم إيه؟ يعني إيه الحديث عن ملكوت الله؟ محدش كتب بالتفصيل هذا الأمر. لكن في الحقيقة إن الكنيسة عاشت الكلام ده، أو التلاميذ عاشوا الكلام ده ونقلوه للكنيسة. فابتدأت الكنيسة تشرح لنا الأمور المختصة بملكوت الله من خلال قراءات إيه؟ الخمسين. فنيجي نلاقي إن كل حد من الأحاد زي ما أحد الصوم الكبير لها أسماء، أحاد الخمسين لها إيه؟ أسماء برضه. الحد اللي جاي ده بنسميه حد إيه؟ حد توم، وده الكنيسة بتعتبره عيد من أعيادها السيدية. والحد توم ده بنسميه أحد الإيمان. أحد إيه؟ الإيمان. ودي بداية الطريق أو دي بداية علامات ملكوت الله. طيب الطريق بتاع ملكوت الله محتاج إلى إيه؟ إلى أكل وشرب ودليل. كل الحاجات دي الواحد ماشي في رحلة. فتيجي الحد اللي بعد كده، اللي بعد حد توما، تسميه أحد إيه؟ تسميه أحد إيه؟ خبز الحياة أو الإفخارستيا. الحد اللي بعد حد توما بنسميه أحد خبز الحياة أو أحد إيه؟ الإفخارستيا. لأن كل الحاجات دي بتعطينا قوة الإيه؟ القيامة. الحد اللي بعد كده السامرية. بس السامرية في الصوم ليها معنى، والسامرية في الخمسين ليها إيه؟ ليها معنى تاني. في الصوم تتكلم عن إيه؟ عن التوبة والرجوع لله. لكن في الخمسين بتتكلم عن إيه؟ عن الماء الحي. يبقى فيه الخبز الحي، نقرأ فيه إنجيل يوحنا إصحاح 6، وإنجيل السامرية من إنجيل يوحنا برضه إصحاح 4. طيب وبعد كده بعد الماء الحي أو السامرية في إيه؟ نور العالم. بالظبط كده، حافظين كويس. أحد النور، والنور ده مهم جدا للطريق. يبقى كده فيه الأكل، الشرب، الماء، والنور للطريق. كل دي أمور مختصة بإيه؟ بملكوت الله. وبعد الطريق في إيه بعد الطريق؟ الغلبة، مش كده؟ والغلبة ده الحد اللي بيجي قبل عيد الصعود. ده الغلبة يعني كده ابتدأنا إيه كده إيه؟ يعني ابتدأت ملامح الملكوت إيه؟ تظهر. ابتدأت ملامح الملكوت إيه؟ تظهر. بس في أعتقد قبل الغلبة في أنا هو الطريق والحق والحياة. يبقى وبعد كده الغلبة، وبعد كده في الآخر بيبقى حلول الروح القدس. فنلاقي إن دي هي الأمور المختصة بملكوت الله اللي محدش كتبها بالتفصيل. محدش قال لنا المسيح كان بيحكي إزاي مع التلاميذ، لكن نلاقي الكنيسة بإرشاد الروح القدس عرفت لنا إيه هي الأمور المختصة بملكوت الله اللي هي بتجي لنا إزاي بقى؟ بنحصل عليها من خلال الروح القدس يأخذ من المسيح وإيه؟ ويخبرهم أو يعطيهم. فإحنا الروح القدس كل ده نبص نلاقي إن التلاميذ ما قدروش يحسوا بيه إلا لما حل الروح القدس عليهم من 50، وابتدأ بقى يذكرهم بكل ما قالوا لهم إيه؟ يذكركم بكل ما قلته لكم، هذا يمجدني لأنه يأخذ مما لي ويخبركم. فإحنا بركات القيامة أو قوة القيامة بناخدها من خلال الروح القدس. والروح القدس
بيديها لنا من خلال ايه؟ الاسرار. فاحنا من خلال سر الإفخارستيا بنعيش قيامة. عشان كده كنا زمان أو في الكنيسة الأولى ولحد وقت مش بعيد قوي ما كانش فيه غير قداس يوم ايه؟ الأحد بس. لأن كان الاحتفال الأسبوعي بالقيامة هو بسر الايه؟ بسر الإفخارستيا. كل ده ليه معنى في حياتنا. قوة القيامة ده ما هياش قوة بسيطة. قوة القيامة دي مش قوة بسيطة. غلبة الموت ده هي الموت. الإنسان اللي بيعيش في الخطية الموت بيعمل فيه، بيستهلكه، يعني بيدب فيه الموت كأنه يعني زي نخر السوس كده، زي ما بيقولوا زي نخر السوس. احنا نفتكر قصة واحد هيرودس لما اضطهد التلاميذ وكان حابس بطرس وكان ناوي يقدمه لليهود علشان يفرحهم، وعمل كان زي اجتماع كده وادوا له المجد، قالوا له هذا صوت اله وليس صوت انسان، يقول لنا ايه؟ ضربهم بالدود فايه؟ فمات. عارفين الموت زي كده بالظبط. لما بيضرب وينفخ في الانسان بيخليه يعمل الموت فيه بدل الحياه. ودخول الموت لحياتنا بيبقى بتركنا للخطايا، الخطية إن هي تتملك في حياتنا. أحيان كتير إحنا نستهين بخطايا وبهفوات صغيرة أو عادات صغيرة تبقى موجودة في حياتنا، تبتدي تكبر، تبتدي تنمو وترعى في داخل حياتنا بشكل إحنا ممكن ما نحسهوش، ما نشعرش بحركة الموت اللي شغالة جوانا، اللي بتستهلك حياتنا الروحية كل يوم وبتستهلك قوتنا. والسبب في كده إن إحنا نبقى مش واعيين. لكن الإنسان لما يعيش حياة القيامة كل يوم ويفتكر إن المسيح القائم من بين الأموات أعطانا هذه النصر على الموت، يبتدي بقى إيه؟ يدور جوه حياته. ايه اللي بيرعى في حياته؟ ايه اللي مغلوب منه؟ كل واحد منا بيبقى مغلوب من حاجه معينه. الحاجه اللي احنا بنبقى مغلوبين منها ده ايه؟ بيبقى صعب جدا ان احنا نتخلص منها بقوتنا او تقوانا. بنبقى محتاجين قوه من المسيح علشان نتخلص منها. عشان كده من ضمن الحاجات اللي نستمد منها قوة القيامة بجانب الإفخارستيا التوبة والاعتراف. التوبة والاعتراف يجدد فينا فعل القيامة اللي أخذناه فين؟ في المعمودية. ده يجدد فينا، ينمي فينا عربون الحياة الأبدية، يكبر، تنمي فينا الحياة أو بذرة الحياة اللي أخذناها فين؟ في المعمودية. على فكرة احنا مش محتاجين نجتهد ازاي نحصل على قوة القيامة. الموضوع الكنيسة بتقدمه لنا بطريقة بسيطة وسهلة وبدون تعقيدات، امور بسيطة، ممارسات بسيطة جدا اذا مارسناها بوعي وبهدف في الحصول على بركاتها، هنبص نلاقي ان احنا هنحصل على هذه البركات بطريقة سهلة، ونحصل على هذه القوة بطريقة سهلة جدا جدا جدا. مش محتاجة بقى يعني اجتهادات وان احنا نفهم او نستوعب، لا، ببساطة جدا. لان القوة ده او النعمة دي اللي احنا بياخدها الانسان البسيط اللي ما يعرفش يقرأ ويكتب، وياخدها الانسان العالم، وياخدها كل ما بينهما. فمش محتاجة منا مجهودات ضخمة، محتاجة بس ان الانسان يقرب ويجي ويقول يا رب انا عايز قوة القيامة بتاعتك. المسيح مش عايز يدينا غير قوة القيامة، مش عايز يدينا غير كده، عايز يدينا القيامة، لان القيامة دي هي عرض الحياة الابدية، والحياة الابدية هي الهدف الاساسي لمجيء المسيح وتجسده، ان الانسان يبقى ليه حياة ابدية.
والحياة الأبدية نرجع تاني ونقول ما هياش حاجة بننتظرها، لكن احنا ايه؟ بنعيشها. عشان كده الكنيسة في نهاية قانون الإيمان ما بتقولش ننتظر الحياة الأبدية، ننتظر ايه؟ قيامة الأموات وحياة الدهر الآتي. أما الحياة الأبدية فهي بتعمل فينا، بتعمل فينا بداية منه احنا طالعين للمعمودية لحد آخر يوم في حياتنا. علشان كده من الضروري جدا ان يكون فكر القيامة ده موجود وبيشتغل فينا على طول. ما ننساش وقت من الأوقات ان المسيح قائم من بين الأموات. والقيامة ما هياش حدث تاريخي في حياة الكنيسة ولا في حياة البشرية كلها. القيامة حدث قائم. المسيح قائم من بين الأموات، ما هوش قائم من الأموات، لا، ده قائم من بين الأموات. أي حاجة عملها المسيح على فكرة بتاخد صفة الأزلية الأبدية. يعني المسيح المصلوب، المسيح القائم من بين الأموات، المسيح المتجسد، كل دي صفات خدت أزليتها وأبديتها لأن اللي عملها مين؟ ابن الله الكلمة المتجسد. فإحنا لما نبقى في ذهننا باستمرار قيامة المسيح من بين الأموات ونعيش القيامة في حياتنا اليومية، هنبص نلاقي إن إحنا هنحصل على بركات غير عادية. مهم جدا إن إحنا لما الواحد يحس إن هو اتغلب من حاجة، تعبان من أي حاجة في حياته، مشكلة، خطية محببة، أي شيء يؤرقنا يتعبنا جوه البيت، في شغلنا، في دراستنا، في أي مكان، لازم يعرف باستمرار إن هو ابن القيامة، ابن القيامة، إن مفيش حاجة تقدر تغلبه، مفيش حاجة تقدر تسيطر عليه، مفيش أي حاجة تقدر تذله ولا تستعبده. بالقيامة بنحصل على حرية مجد أول الله. فلازم تكون القيامة دي في حياتنا شيء عملي ويومي قائم في حياتنا باستمرار. من ضمن التدريبات الجميلة اللي تخلينا نعيش القيامة إن الواحد يصلي صلاة باكر الصبح ولو حتى جزء صغير منها. لو كل يوم الصبح بدأنا صلاة باكر هنفتكر طول اليوم إن إحنا أبناء ده تدريب صغير خالص يكلفنا 10 دقائق الصبح قبل ما نخرج، 10 دقائق بالظبط باختصار. لكن لما حتى ولو التحليل الأخير، أيها البعث النور يا رب الله القوة، كل دي الحاجات دي كلها على فكرة تعيشنا القيامة، تعيشنا القيامة. حاجة مهمة جدا إن احنا باستمرار نبقى في تذكار دائم في حياتنا بشكل عملي، بشكل عملي. كل ما نتمكن ان احنا نحضر قداس يوم الأحد هيبقى تذكار اخر للقيامة في حياتنا، اللي يتمكن من كده، ودي حاجة كويسة جدا. لأن قداس الحد ده مهما ما كترت قداسات الكنيسة، لكن قداس الحد ده قداس مميز. كل دي أمور في حياتنا نعيش بيها القيامة بشكل عملي، وتتلقي لينا بركات القيامة باستمرار بدون تكلف، بدون مجهود، بدون لا بحث ولا استقصاء ولا أي حاجة من الحاجات دي. مجرد إن أنا بمارس هذا الأمر عشان تنتقل بي حياة قيامة المسيح تتنقل لي. ده كل ده من خلال الصلاة، من خلال القداسات، من خلال القراءات الروحية. لما نيجي كده نمسك يعني من وقت للتاني إنجيل القديس يوحنا، ده إنجيل كله
عبارة عن إيه؟ يتحدث عن الأمور المختصة بملكوت الله، بيتحدث عن القيامة، بيتحدث عن المسيح القائم من بين الأموات. وهكذا نفضل باستمرار كده عايشين القيامة، مش الخمسين بس، لأن هو مع الأسف يعني إن إحنا عقب الصوم وأول ما بنفطر في العيد ونبص نلاقي الكيرف بتاع الجهاد الروحي بيرجع مرة تانية كده، هو يتدحضر وينحدر لنواحي تانية أخرى، ونبتدي خلاص بقى احنا كده يعني ما صدقنا فطرنا يعني. لكن في الحقيقة إن ده بيخلينا نفقد حاجات كتير جدا، يعني بنفقد روح القيامة. من الحاجات الجميلة برضو اللي عايزكم تبقى تاخدوا بالكم منها، لما أبونا يدور بالدورة في الخمسين بيبقى شايف أيقونة بنسميها أيقونة الدفن. أيقونة الدفن دي عبارة عن ناحية المسيح في الأرض وناحية المسيح في قائم من بين الأموات، عشان تقول لنا باستمرار الكنيسة إن بعد الموت لازم يكون في فكل قداس بنحضره ونشوف الأيقونة ده ونشوف شكلها، لأن هي دي الأيقونة اللي بتدفن يوم جمعة الآلام، وبعد كده أبونا بيفكها يوم في تمثيلية القيامة، بتعيشنا القيامة حتى هذا الأمر، إن بعد الموت لازم يبقى فيه قيامة. وأي إنسان ثابت في المسيح الموت لا يسيطر عليه ولا يؤخذ من الموت، ما يغلبش من الموت على الإطلاق. يبقى إحنا في حياتنا اليومية لازم تكون القيامة قائمة في كل لحظة في حياتنا. ده هيخلينا أمور كتير جدا نبتدي تتغير في حياتنا كلها، نبتدي نحس إن الحياة بالنسبة لنا ما هياش مجرد يعني نبص نلاقي إن قوة الصوم وفترة الصوم وقوتها وبجهادها اتنقلت ليك نفس الروح موجودة في القيامة في فترة الخمسين، وتستمر معانا بعد كده بدون أي مجهودات وبدون أي تعب. في ختام الكلام يعني مش هنطول عليكم أكتر من كده، إن إحنا مطلوب منا إن إحنا يعني نتذوق قيامة المسيح من خلال أمور بسيطة نعيشها، إما بعلاقتنا بالكنيسة أو في مخدعنا أو في قراءاتنا أو في ممارساتنا الروحية، علشان تفضل قوة القيامة باستمرار في حياة الإنسان. ينقلها لينا الروح القدس من المسيح لينا بشكل إحنا مش بنشوفه لكن بنحسه، نبتدي نحس بالقوة اللي كل ما نمارس أي ممارسة من ممارسات القيامة. ربنا يدينا نعمة وقوة، والإله من المجد دائما أبديا. الإنسان ما بيخافش، حتى معناه إن الإنسان ما بيخافش خالص ولا يكون مستعبد للخوف، أو وهكذا برضه في الحزن والفرح والجد. دي حاجة. السؤال التاني برضه الآية اللي حضرتك قلتها إن هو السيد المسيح لما قال التلاميذ أراكم فتفرح قلوبكم. يعني هي يعني مش فاهمها قوي، هو المفروض إن إحنا نشوفه فاحنا نفرح. ماشي. السؤال الأولاني يسأل الدكتور ريمون بيتكلم عن موضوع الخوف. الخوف اللي مقصود ان احنا نتخلص منه، اول حاجة نتخلص منها هو الخوف. مش الخوف الطبيعي ان الواحد يتخض من حد يخض، ولا يخاف يعني يمشي مثلا في وسط الشارع وما يخافش من العربيات، لا مش هو ده اللي مقصود يعني. لكن اللي مقصود ان اكتر حاجة نتخلص من الخوف منها هو الخوف من الموت.
لأن الخوف من الموت يخلصنا من مخاوف أخرى كثيرة، زي الخوف من المرض والخوف من المستقبل والخوف من الفقر، لأن دي كلها عبارة عن سكة للموت. فالإنسان اللي ما يخافش من الموت خلاص تخلص من كل هذه الأمور، يبقى عنده ثقة إن الله هو متكفل به. إن عشنا فلرب نعيش، إن متنا فلرب نموت، إن عشنا أو متنا فلرب نحن. إنسان مملوك كله لربنا، فما أصبحش الخوف ليه مكان، الخوف من الموت بالأخص ليه مكان في حياته على الإطلاق. هو ده الأساس، ولازم ندرب نفسنا على هذا الأمر، إن إحنا ما نخافش من الموت. وده مش هيجي يعني بتدريبات ذهنية، لا، ده هيجي بعلاقة قوية بالمسيح. العلاقة ده كل ما ننمو في المسيح كل ما هنتخلص من هذا الأمر. فدي هي ده الأساس في موضوع الخوف. لكن الخوف الطبيعي والخوف من يعني الواحد يتخضى يخاف، دي حاجات ده خوف طبيعي، يعني ده يختلف من إنسان لآخر يعني. طيب ممكن تقول لنا الكلام ده تاني تقولوا يسمعوا يعني. عشان ما نكررش الكلام تاني. طيب السؤال الثاني اللي هي الآية بتاع أراكم أيضا فتفرح قلوبكم ولا ينزع أحد فرحكم منه. بعد القيامة لو نلاحظ حاجة مهمة جدا، إن القيامة ما كانتش معلنة للكل، ما كانتش معلنة للكل، يعني لناس قليلين هم الشهود. يعني المسيح اتصلب علنا قدام الدنيا كلها، واللي رايح واللي جاي يتفرج عليه. كان التصرف الطبيعي ان المسيح لما يقوم يوري نفسه للكل، يقول لهم شوفوا انا مفيش حد يقدر يعمل لي حاجه، وديني قمت من بين الاموات، وكل اللي انتوا عملتوه ولا كانه اتعمل حاجه. لكن المسيح ما كانش ده هدفه في القيامة، ما كانش هدفه ان هو يعلن القيامة بالطريقة ده، لأن هو عايز ان الإيمان بالقيامة يكون ليس بالعيان ولكن بالإيمان. فما يشغلوهش انه انا اشوفه علشان افرح، لكن هو هيعلن لي ذاته فانا افرح. هذا الاستعلان بقى غير خاضع للحواس، لكن خاضع لإحساس الإنسان بحضور المسيح في حياته، استعلان المسيح في حياته، فيفرح الإنسان بهذا الاستعلان. فهو ما هوش استعلان خاضع للحواس. وده العتاب اللي عاد به المسيح مين؟ توما. قال له لأنك رأيتني يا توما آمنت، طوبى للذين آمنوا ولم يروا. فهو هنا كده القيامة استعلان شخصي، استعلان جوه الكنيسة، ما هوش إعلان للكل، لكن استعلان، لأن ده عمل. يعني عشان كده المسيح قال لهم أراكم أيضا فتفرح قلوبكم، مش ترونني، أنا مش هبقى خاضع للحواس بعد كده، خلاص ما عدتش خاضع للحواس بعد كده. بعد القيامة
أنا أصبر ذاتي. يمشي معاه تلميذي عمواس ما يعرفوهوش، يشوفوه التلاميذ اللي كان السبعة اللي كانوا بيصطادوا هو ولا مش هو. وبعد كده واحد منهم قال لهم ايه؟ هو الرب. بالك؟ فيبقى كده المسيح بعد القيامة ما أصبحش خاضع للإيه؟ ما يحبش إن هو الناس تؤمن به على المستوى الحسي والرؤية البشرية أو رؤية الحواس أو اللمس أو الآخره. مش عايز مريم المجدلية تتأكد من قيامته بلمسه، عايزة تتأكد بالإيه؟ بالاستعلام. عشان كده بقى في حاجة مهمة جدا قالوها تلميذي عمواس بعد ما كسر الخبز وناولهم فانفتحت ايه؟ يبقى كده انفتاح الاعين من خلال سر الافخارستيا هو اللي بيعلن لنا ايه؟ او بيستعمل لنا ايه؟ القيامة. تمام؟ طيب قالوا بقى كلمة تانية جميلة جدا، قالوا ألم يكن قلبنا ملتهبا فينا حين كان يحدثنا في الطريق. يعني كان ماشي معاهم ومسكت أعينهم عن أن يعرفاه، لم يخضع لإيه؟ لحواسهم البشرية، لكن قلبهم كان إيه؟ يعني اللي ماشي معانا ده يعني لكن استعلان كده على مستوى العاطفة، لكن لم تنفتح أعينهم ويعرفاه إلا من خلال سر الإيه؟ الإفخارستيا. عشان كده قال لهم أراكم أيضا فتفرحوا. واضح كده؟ في حد عايز يقول حاجة؟ أيوة. لما قام من الأموات بعد القيامة، لأن دلوقتي وده كلام حتى أعلنوه إن المسيح لما قام من الأموات لم يعلن نفسه للكل، لكن مش لأناس معينين ليكونوا شهود. بمعنى ايه؟ السبب في كده ايه؟ السبب في كده ان المسيح مش عايز زي ما قلنا دلوقتي، مش عايز يبقى الايمان بيه على مستوى العيان، لان لو فضل كده محتاج ان هو اللي يكون بالكرازه كلها، هو اللي يعلن نفسه في كل الامم وفي كل الاماكن ويفضل قاعد معانا لحد دلوقتي، ما كانش ينفع. فهو عايز ان الايمان ده يتنقل لينا بالايه؟ او الاستعلان، او احنا بقى كده بيستعلن لنا المسيح. انتوا فاكرين ان احنا ما بيستعلنش لنا المسيح؟ بيستعلن. يعني لحد دلوقتي المسيح بيستعلن لخاصته. طب واللي شافوه بعينيهم ايه اللي حصل لهم كلهم؟ والاكثريه في ناس امنت، والناس اللي امنوا ده حتى هذا الايمان لحد اخر وقت. مين اكتر الناس شافوا كل المعجزات؟ التلاميذ، مش كده؟ وبعضهم شكوا لحد قبل الصعود بساعات ووبخ عدم ايمانهم. شوف حتى مين التلاميذ، يعني هي ايه؟ يعني في الاخر بعد كم الهائل من المعجزات والشفاء ووكل الناس يعني وعمل لهم كل الحاجات دي، في الاخر حصيله الايمان لم تتعدى ال 12. حتى من ال 12 الناس لم يكونوا مؤمنين. يبقى احنا كده المعجزات والظهور بالعيان أصبح لا قيمة له من الواقع. بالظبط. لكن أكثر الناس اللي آمنوا بالمسيح آمنوا على إيدين مين؟ على إيدين التلاميذ. بالإيه؟ بالخبر، بالكرازة، مش كده؟ وبعض الآيات التابعة. لكن معظم الناس آمنوا بالإيه؟ بالخبر وبالكرازة، بالتبشير، باستعلان المسيح السري داخل الكنيسة من خلال سر الإفخارستيا. يعني لما تسمعوا الناس العابرين يتكلموا عن الكلام ده، هم في ناس كتير يعني شافوا استعلانات كده غريبة،
يعني حاجات كده حركت قلوبهم، ما هياش ما خضعش المسيح لايه؟ لحواسهم. عشان كده كتير جدا ان الناس اللي تجري ورا المعجزات في الاخر ما هواش مش يعني زي ما بيقولوا كده المعجزه لا تصنع ايمان، ولكن الايمان هو اللي يصنع ايه؟ المعجزه. فاحنا المسيح مش عايز يبقى ايماننا على هذا المستوى المؤثر الخارجي، لان الايمان القائم على المؤثر الخارجي يزول بزوال ايه؟ المؤثر. لكن المسيح عايز ايماننا يبقى على مستوى الاستعلان الداخلي فين؟ جوانا. عمل الروح القدس فين؟ جوانا. هو ده الايمان اللي محدش يقدر يزعزعه. لكن كل ما حدث قبل كده طول ما كان المسيح بالجسد على الارض كان اللي بيؤمن بيه علشان عمل المعجزه، واللي علشان وكله، واللي علشان شايفه زعيم، واللي علشان شايفه هيخلصهم من الرومان. كلها اهداف بشريه. حتى التلاميذ في اخر وقت، وانا تلاميذ ده يعقوب ويوحنا، عايزين نقعد واحد عن يمينك وواحد عن يسارك فين؟ في مجدك. كلها تطلعات بشريه. امتى اتنقل التلاميذ من التطلعات البشريه ناحيه السماء؟ بعد الروح القدس، حتى مش بعد القيامه. حد عايز يقول حاجه تاني؟ لازم نستغل وجود حضرتك بعض الايات عسل الكفايه شويه. الايه اللي هي برضه اللي انا قديس بطرس الرسول المسيح خلص الارواح. فعايزين حضرتك برضه توضح لنا النقطه ديت. الكرازة للأرواح أو كرز للأرواح التي في السجن دي في ناس كتير من آدم لحد من المسيح جه ماتوا على رجاء القيامة، منتظرين هذا الخلاص. فاللي ماتوا على رجاء القيامة رغم ان هم كان في الآخر الأرواح كلها اللي بتموت هي في قبض مين؟ الشيطان. طب اللي ماتوا على رجاء القيامة دول منتظرين الخلاص يسيبهم المسيح مقصورين؟ لا، ما يسيبهمش مقصورين. دول ماتوا على رجاء القيامة لازم ايه؟ اخلصهم واطلعهم. طبعا كانت على وعي القيامة، صدقوها ونظروها من بعد. يعني صدقوا الوعود وصدقوا النبوات، وفي ناس منهم كانوا جزء من النبوة. يعني إبراهيم وإسحاق كانوا جزء من النبوة، يعني كانوا مثال رمز. كل الكلام ده لأنهم عاشوه بطاعة كاملة حتى بدون ما يناقشوا، وما كانوش حتى فاهمين، لكن كان في طاعة كاملة. يعني ربنا لما قال لإبراهيم اخرج من شعبك ومن عشيرتك أطاع، ما يعرفش هو رايح فين. قدم ابنك وحيدك الذي تحبه، قدمه وبالنية، ونزل ونجا كرمز للموت والقيامة. ونلاقي بقى ونوح نفس القصة. نوح يعني الناس بتقول عليه راجل مخبول بيعمل سفينة في وسط الأرض الصحراء، لا في مياه هنا ولا في حاجة، لكن صدق كلام ربنا. الله خلاص ليهم بايه بالظبط؟ هنا أعلن ليهم المسيح بقى لما نزل إلى الجحيم. نزل إلى الجحيم من قبل إيه؟ من قبل الصليب. المسيح لما مات على الصليب، كان في اعتقاد الشيطان إن هو روح واحد من الأنبياء أو أي روح قديمة بقى هتمسك ويقبض عليها ويحطها مع بقية الأرواح في السجن زي ما هو متعود. لا، إن الروح دي ما ينفعش تتمسك، لأن الروح دي هي متحدة باللاهوت. فبدل ما هو يمسك الروح ده المسيح هو اللي قيده. ولما قيده نزل المسيح يقول لك كسر الأبواب النحاس والمتاريس الحديد وفتح كل أبواب الجحيم وأخرج آدم وكل المختارين وكل الذين ماتوا على رجاء القيامة. والكلام ده استعلن. امتى بقى استعلن؟
بعد موت المسيح مباشرة قامت، يقول إيه بقى؟ قام كثير من أجساد القديسين وظهروا لكثيرين في أورشليم. لا مش بعد القيامة، ده بعد موت المسيح مش بعد القيامة. راها بالظبط هتلاقي إن هو بعد موت المسيح مش بعد القيامة. هم ظهروا بعد القيامة. لا ما ظهروش، ظهروا بعد موت المسيح في خلال يوم السبت، في الفترة بتاعت يوم السبت. قاموا بعد موت المسيح. وفضلوا في القبور طلعوا بعد وظهروا ناس كثيرين. بعد القيامة. لكن السبب في كده ايه؟ ان هو ده استعلان ان ده مش كل القديسين قاموا وظهروا كده، لكن عينه منهم علشان يعلن الله ان تم تحرير كل السجناء اللي كانوا موجودين في الجحيم. فهي دي الكرازه للذين ايه؟ الذين في السجن، اللي هم كل ارواح القديسين الذين ماتوا على رجاء ايه؟ القيامه. عشان كده النور اللي بيظهر يوم سبت النور ما هواش نور القيامة، لكن ده النور اللي أشرق في الجحيم. ده النور اللي أشرق في الجحيم مش نور القيامة. حضرتك قلت ان الحزن او الخوف او الحاجات دي كلها تعتبر موت. تعتبر ايه؟ موت. ممكن يبقى في انسان حاجه من دول مسيطره عليه، ممكن تبقى مثلا شغل. هو ممكن يوصل لحاله ان هو حتى مش قادر يصلي الصلاه اللي حضرتك قلتها دي، ف يعني هو ممكن تبقى شويه مسيطره عليه، بس هو مش مختار ان هو يعيش الموت ده. هل يكفي ان هو يقول يا رب قويني من الموت ده؟ أي طبعا، مجرد ان هو يطلب من ربنا ان هو يقومه من الموت ده هيقومه، بس بصدق وبإيمان ان ربنا قادر يقومه. وبعد كده يعني ده لا يمنع ان لما يكون حد يعني بيعاني من هذه الامور ان يبقى في دعم من بره من الكنيسه، يعني ابونا، حد من الخدام اللي مسيطر عليه كل هذه، يعني واحد مغلوب من حاجه معينه، ده ما يمنعش ابدا ان يبقى في صوت من بره يحرك عمل الروح القدس جوه، يبتدي ينبهه كجرس تنبيه يعني. لان الكنيسه كلها بتعمل من اجل خلاص الكل، كل الكنيسه بتعمل من اجل خلاص كل الكنيسه، مش واحد معين هو اللي بيقول، لا الكنيسه كلها كل همها وكل شغلها الشاغل هي تعمل من اجل خلاص الكل، الكل من اجل الكل للكل يعني.